السلام عليكم. من اجمل الفيديوهات اللي شفتها يوم امس، منتشر هذا الفيديو انه عراقي مقيم في مصر وعبر عن حزنه بمنشور انه راح يتزوج وهو وحيد في الغربة، وليتفاجأ بقدوم العراقيين من جميع محافظات المصر، وهكذا كانت لمة العراقيين مع العريس، ونقول له ألف مبروك وأبشر بفزعة العراقيين. هنشوف هذا الفيديو اللي أكثر من رائع، وأشوفكم بفيديو جديد. عليك.